الوقت اللي رئيس الحكومة قال قطاع الصحة والتعليم ما بقاش في اجندة ديالو، ما غيبقاش الحكومة متحملها. الملك جاوبو وصفعوا صفعة قوية لما قال في خطاب العرش يجب العناية بالتعليم العمومي لان الفقراء خصهم يقراو، فقراء خصهم يقراو، فقراء خصهم يقراو. وطلب من الحكومة باش تنكب على هذا البرنامج.